मूसा وعلي موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي وحسن بن علي والإمام المهدي والإمام المهدي ابن الحسن ابن الحسن خلفاء الله خلفاء الله وحجج الله وحجج الله وأئمة الهدى وأئمة الهدى وأوصياء رسول الله. أوصياء رسول الله. अल्लाह आपको इज्जत है, अल्लाह आपको इंशाअल्लाह नमूना बनाए दूसरे भाइयों के लिए कि